شاء الله النهاردة مزرعة 82 فدان. المزرعة فيها فيلا زي ما هو واضح. في البداية هنقول على التفاصيل، وإن شاء الله في الآخر هتلاقوا موجود فيديو موجود في المزرعة ومكان لتربية الحيوانات هتشوفوه في آخر المقطع. المزرعة اللي موجودة إن شاء الله معانا في طريق التحدي على الأسفلت مباشر. الطريق ده بيربط ما بين طريق مصر اسكندرية الصحراوي بمصر اسكندرية الزراعي، مرورا بمركز بدر وقرية النجاح ومركز كوم حمادة. ساعة إلا تلت من مدينة الشيخ زايد والقاهرة، ساعة وربع من الإسكندرية، تلت ساعة من مدينة السادات. المزرعة زي ما قلنا 82 فدان في الكيلو 100 طريق القاهرة اسكندرية الصحراوي. واجهة مباشرة 500 متر على الأسفلت، وتبعد عن طريق مصر اسكندرية الصحراوي 5 كيلو أسفلت. ملك نهائي، عقد خالص الثمن، وحيازة زراعية لصرف الأسمدة من جهاز مدينة السادات. في 4 فدادين ترخيص لمجال حيواني، أكثر من 1000 راس ماشية. تسمين، مشروع ممتاز قابل للزيادة في العدد. موجود فيه 2 فيلا على أعلى مستوى، تصميم أوروبي بمداخل خاصة وحمامات سباحة. فيها عدد 2 بير مياه ارتوازي بملوحة 350 جزء في المليون. فيها محول كهرباء 200 كيلو واط، وفيها ديزل كهرباء 70 كيلو. الأرض فيها 45 فدان مانجا كيت وأصناف مثمرة تصدير. فيها 10 فدان عنب كيرمسون. فيها 20 فدان خوخ مثمر. الأرض فيها نخل زغلول وحيان. فيها فيلا على تشطيب على أعلى مستوى لصاحب المزرعة، وفيها 3 استراحات للعمال ومخازن وهنجر أعلاف، ماكينة لتصنيع الأعلاف للمواشي. فيها حمام سباحة خاص بالفيلا، وعدد 2 برج حمام، عدد 3 جرار زراعي، وعربية دبابة موديل 2010، و2 لودر و4 مقاطير أوتو ميزر، ومكنة فرم المخلفات، وفيها خلاطة أعلاف ومكمورة سيلاج أعلاف. السعر إن شاء الله المطلوب لكل المساحة بالإنشاءات 3,500,000 دولار أو ما يعادلها. السعر، رقم التليفون هيظهر في آخر الفيديو بعد إن شاء الله الفيديو التفصيلي. تاريخ العرض 2/5/2024. ما شاء الله، باشمهندس عامل حاجة ما شاء الله تبارك الله لا قوة إلا بالله. منين يا شيخ؟ أنا منكم حمادة يا حاج. محمدي؟ اه طب انا ماشي. على راسي، محمدي؟ على راسي يابا. معلش لا لحدين شو ده. فين؟ اه وريت استنى. اتفضل. طب تزدري؟ لا سق، عيلة السق زيدين ده النسايبي أنا. ها طيب ربنا يبارك فيك يا رب. بسم الله الرحمن الرحيم. ماشي يا حاج، تعال داير وتعال. السلام عليكم. انا قلت لك دي بس عشان في الاولاد جوا. انا قلت هو قال عايز ينبسط، قلت له هو الاولاد جوا بس خش وخد ايه لك. ماشي يا حبيبي، ربنا يعزك حبيبي. ده المدخل، مدخل من المداخل، وده العنب دلوقتي حاليا بدأ بسم الله ما شاء الله يشتغل يعني اهو.
ودي المانجا. لسه بقى هنخش قدام على المجال الحيواني ان شاء الله مع فيديو تاني. بس اتفضل ماشي معاك. ايه؟ ده لا، ده هو مثلا شوية بقى الحد اللي هو بيت بتوع المنطقة. دي نعوم. ماشي، واحد نبعت لك انا شوية حاجات حلوة برضه من برا ومن الداخل. لا من جوه لا طبعا. انا اقول لحضرتك مقيمين هنا، يعني بنيجي نقعد معانا وهو كده نتغدوا سوا نتعشوا ونقعدوا ده بس ما دخلتش في كل قعدتنا بره هنا. ده نعومي؟ ايه؟ دي نعومي اهو. والله نعوم. لا اله الا الله. تعال اتفرج عليها كمان شهرين ثلاثة كده، شوف عاملة ازاي دي. اطلع اخش يمين، اخش على المجال الحيواني يمين. ممكن. ايه؟ لا انا بصراحة ما نعرفش المساس هنا كام، بس هو دي يعتبر زراعة مكثفة يعني. اللي على ذاك الشمال دي بقى اكيد بقى. هو على حسب المقدرة، هو يعني على مقتدر يجنتها هيحميك من حاجات كتير. لكن التانية يعني لو الواحد على قده طبعا بيجي يخش الفترة اللي هي بتاعت الشتوي 12 ديت صقيع بيبهدل الدنيا فيها لو مش منطقي. احنا كده هنخش على المجال الحيواني اللي هو ده مقام على 4 فنادين مرخصين. تمام. المبنى اللي هناك ده طبعا مبنى دورين، دكاترة مهندسين المزرعة، عمالة المزرعة خاصة بيهم بالبوفيه بتاعهم، بالطباخ بتاعهم، بكله يعني. هو يعني عامل يعتبر هو بس هنا احسن. طيب ماشي، اطلع قدام معلش، اطلع قدام. دي مخازن صح؟ لا ده مصر. ده اللي هو الايه المفروض اللي هو بيتم عمل العلف فيه بالنسبة للمشروع الماشية ده. تمام. ده بتاع التصير؟ لا، ده بيعمل المكان اللي بيتعمل فيه الأعلاف والسلاج والحاجات دي المواشي. تاخد عدد من الرؤوس قد ايه؟ دي حاليا بتشيل 600 راس قبل الزيادة لحد 1000. طبعا العزاءات واللوادر الهندية خاصة بالإنتاج الحيواني هنا يعني في المزرعة طبعا المزرعة. كل الفيديوهات بقى اللي انت بتصورها دي